السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الخوت، الخواتات، تحياتي للمغاربة أينما كانوا، داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وتحياتي للمغاربة. بينوا المغاربة على حب الوطن ديالهم، ولا بحال هاد الناس المناضلين، هاد الجنود، تبارك الله عليهم، الله يوفقهم، وداروا ما أعلى ما في جهدهم، يعني اللي ماديا ومعنويا. كنحيي هاد الجمعية، هما خوتي الجمعية ديال المغربية لحب الوطن، وحنا ديما كنحبوا البلاد ديالنا وكنحبوا الوطن ديالنا وكنحبوا الملك ديالنا. والف تحية للناس الملكيين والناس اللي هما كيموتوا على البلاد ديالهم. واليوم معنا الاخ الوردي هشام، ونطرحوا عليه بعض الاسئله. خويا الوردي هشام، كي جاتك هذه المبادرة مع خوتك ضحايا فاجعة الزلزال؟ باش حسيتي وانت كدير المبادره؟ كيفاش حسيتي بدوك الناس؟ وعطينا الكلمة ديالك اخويا. صراحة يعني ملي شفنا خوتنا يعني توفوا، انني اقسم بالله العظيم انني بكينا وتألمنا بزاف مع خوتنا. وصراحة دابا يعني تنضامنوا مع خوتنا، وكما شفتوا يعني كاين مساعدات مع امي حبيبه، وان شاء الله بحول الله يعني غتكون فرصة اخرى في وجه عروس، يعني كاين واحد المساعدة اخرى يعني تنجمعوها، وغتكون ان شاء الله بحول الله انها قافله المجتمع المدني مدينة مكناس ان شاء الله بحول الله. وتنشكر الاخوان الصحافة يعني اللي جاوا داروا مجهود جبار يعني. خوك بالربح ماشي صحفي، راك عارف، بالربح فيسبوكي ويوتيوبر، وكما كنقولوا غوتاتنا امي حبيبه ولبينا النداء ولبينا الرغبه، وتا حنا مغاربة كما كنقولوا نديروا اللي علينا اخويا، وهذا هو اللي كاين، والكمال لله. نشكركم بزاف صراحه. الله يكبر بك. يعني جيتوا مسافة طويله، جيتوا حتى لوزين ديال السيما، يعني شكرا لكم. وتنقول لخوتنا يعني دائما حنا في يدينا وفي يديكم، وحنا دائما معاكم والله معاكم سبحانه. وفوقاش اخويا وانتم منظمين هاد المبادره؟ مبادرة من اول مره منين طاح الزلزال في مدينة مراكش، وحنا في هذه المبادرة هذه، وحنا تنجمعوا هاد التبرعات هذه. تحياتي لك اخويا، والف تحية للاخوان جميعا، وكنحييو هذه الجمعيه، الجمعية اللي هي الجمعية المغربية لحب الوطن. واللي بغى خوتي يتواصل بهذه الجمعيه، اعطينا النمرة ديالك الاخ هشام. النمرة ديالي 06 69 14 78 38، وشكرا لكم. الف تحية للناس الربح. بزاف. قافله الجوجه، ويبقاو على هذا الحال هذا حتى تسالى الزلزال ديال الضواحي ديال تارودانت، ويبقاو معاهم على دور العام. وبين على الشارع يكون على دور العام، لا زلزال لا والو، خص يكون على دور العام. السلام عليكم. كتجيبوا هنايا هذاك المقر، درتو هذاك المقر عاد فتحتوه حدا التيرمينال ديال الطوبيس ديال البنزين ياك؟ البلاصة وسميت الجمعيه، شوف. صفات الاول. شوف، بدا في الاول اسم الجمعية وفين كتكون. عارف. البلاصة الجمعية ديالها. راه البلاكه اخويا. هاد جمعية أمي حبيبه. هذه هي الجمعية خوتي اللي دابا جينا جوج، ذاك المحل الاول وهذا المحل هذه، كيجمعوا مساعدات باش يوصلوهم للناس اللي محتاجين بزاف. هذه الاسم ديال الجمعيه. هنا راه كاينه في وزين السيما. تبقاو على دور العام. تيقولوا لنا ما بغيناش. هما راه الماكلة راه مازال واخا ديرهم تاثير الرموق، راه شهر ياكلوا هذوك الناس. الناس راه مكرفسن، لا زلزال مكرفسن، ما عندنا معاهم لا تلقى لا فلاحة لا جمعيات تعطيهم شي حاجة تما، راه الناس كلشي مشى لهم بهاد الزلزال، حتى المواشي ديالهم اللي كانوا مساكن باش حنا نقولوا هذا ابتلاء من عند الله هذا الزلزال، ولكن امي حبيبه خدامه على دور العام بحال هكا مع المسكين، ماشي غير. انتم هذا الشيء هذا بديتوه في النبوة كما تنقولوا حنايا، بديتوه غير تحت الصح؟ لا لا لا، حنا عارفين خوتنا المغاربة ما غيردوهاش حنا، وعارفين خوتنا المغاربة. وداخل المغرب وخارج ارض المغرب حتى هما تينفعوا. كلشي كينفع. حنا عرفنا نهار اللي غادي نديروا النداء ونقولوا خوتكم المغاربة محتاجين لكم. الله يشافي لنا ملكنا والله ينصروا لنا ويخلي لنا السلطات، بالاخص السلطات. شوف السلطات ديال ويسلان، انا كنعطيهم التحية لان واقفين معنا وقفه رجال. القايد مسكين ما كيجلسش. احتراماتي ليهم، السلطة ديال وزين السيما، احتراماتي ليهم. السلطات المغربية بصفة عامه. ولا بصفة كلشي عامة. خدام، ما كيرقدوا مساكن لا ليل لا نهار. دائما دايز علينا، دائما الهضرة مسولنا. التالية ديالك اللي ضرك في قلبك على الضواحي ديال الزنزان تارودان والنواحي ديال اللي مراكش. ضرني في قلبي، انا كنقول لكم الله يجعل في زادكم، حنا نسينا والجمعويين، نسينا طرف من هك او من هك. حنا كانسان نمشيو للناس اللي هما في الجبال والناس اللي هما في العروبيات. ماشي أنا دورتي اتصل بيا. مثلا دورتي عطيوه هاد الجمعيات، عطيوه الناس المحسنين. ما نركزوش غير على وكاين اللي بلاصة. ما عاطيينوش كاع. انا قبيلة اتصل بيا واحد السيد، شاف النمرة غير في الفيسبوك وقال لي الدوار ديالنا مازال ما وصلوش ام حبيبه، الا حيانا الله نقدروا نمشيو له. ان شاء الله بحول الله. دابا الناس كاملين كيطلعوا بالمساعدات، كيمشيو لواحد البلايص اللي معروفين وهادي، وكاين واحد الدواور مازال ما وصلولهمش. مازال ما وصلهمش. يعني يحاولوا الناس اللي كيديو شي مساعدات دابا يحاولوا يمشيو للبلايص اللي مازال ما مشى لهمش الناس. واخا نخليو نعطيو الاخ الكلمة حتى هو. خويا عطينا الكلمة ديالك. مرحبا خويا. تنشكر حبيبه اولا على هذا المجهود الجبار اللي كتعاملوا به. تنشكر مثلا المحسنين اللي داخل المغرب وخارج المغرب اللي دائما جنب ام حبيبه على هذه المواد الغذائيه، يعني راه دارت قافله الاولى دارتها مجهود جبار. هذيك يعني وراها الانسان، هذاك السيد تلقى في كتمان. دارتها يعني بالروح الوطنيه، بالروح ديال الانسانية ديالها هي. وصراحة انني انا دائما تنعترف بامي حبيبه. شكرا لك. يعني نقدم السي هشام رئيس جمعيات الجمعية المغربية حسنات والجمعية المغربية للحب الوطن. تحياتي لكم والف تحية الله إن شاء للخوت الله نتشوفوا على هذه المبادرة ديال حاجة الخوتهم ضحايا شرف. فاجعة الزلزال العنيف اخوتي. وكنشكروا المغاربة كل من تضامن يعني ماديا ومعنويا، ولو غير بالدعاء، ولو غير بكلمه مزيانه، ولو غير ب commentaire زوين، ولو غير اللي ما قادرش غير بالسكوت اخوتي. والف تحية للمغاربة والف تحية للتضامن، وبينوا المغاربة على حب الوطن ديالهم ولا الحب ديالهم لبعضياتهم، وهكا يكونوا المغاربه. والف تحية للمغاربة والله يربح المغاربة جميعا اينما كانوا اخوتي. ودعي بالربح تلقى الربح. والف تحية للناس الربح، ثم الف تحية للناس الربح، والله يربح المغاربه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي غير انتم هذا الشيء هذا بديتوه في الاول، كنا تنقولوا حنايا بديتوه غير حتى شي حاجة اللي غتجيبوا الفرنسا. لا لا لا، حنا عارفين المغاربة وعارفين بان المغاربة داخل المغرب وخارج ارض المغرب حتى هما تينفعوا. كلشي كينفع. حنا عرفنا نهار اللي غادي نديروا النداء ونقولوا خوتكم المغاربة محتاجينكم، الله يشافي لنا ملكنا والله ينصروا لنا ويخلي لنا السلطات، بالاخص السلطات. شوف السلطات ديال ويسلان. معنا امي الحبيبة غتعطينا الكلمة ديالها وغتعطينا كيفاش دازت هاد الامور ديال هاد القافلات اللي مشاو، وشحال من قافله مشات امي حبيبه؟ ويسلان ما غاديش نقدر نحسب لك لان بزاف د القافلات. بالنسبة لام حبيبه مشات وحده، ودابا الحمد لله عندنا باقي لنا وحده. وبالنسبة لوليدات ويسلان كلهم بدون استثناء نساو راسهم واش جمعويين او طرف هك او طرف هك. هذا ديك الساعة ما لا، ما كتبقاش كنفكروش كتولي في هاد كنوليو نفكروا في دوك كنفكروا حنا تحياتي لكم كإنسان. حبيبه، تحياتي. وتحياتي لبالربح ولوليداتي والبابا احمد اللي نتوما درتوا عاود هذه المبادرة، كانكم عاود ساهمتوا معنا. شنو ساهمتوا معنا؟ عرفتونا عاود بناس. هذاك الشيء واجب علينا امي حبيبه، الله هذاك الشيء يجعل واجب فيك. علينا. وكانت الامنية ديالي نشوفك بالربح، والله الا كانت الامنية ديالي مرحبا، نشوفك. مرحبا، وعزيز حنا عليا موجودين بالي راه في أي وقت. كندخل عندك. حتى انت عزيزه علينا وعزيزه علينا الله بزاف، يكرمكم. لحقاش بحكم هاد المبادرات اللي كديري زدتي بينتي على الحقيقة ديال المبادرة ديالك كفاعله جمعويه. لا انت لا الاخوان اللي معاك كنحييوكم والله الا وكنشكركم الله يجعل جزيل فيك الشكر، وكنشكروا الناس مكناس بصفة عامة على هذا التضامن ديالهم وعلى هاد يد المساعدة اللي ما عطاش الكثير عطى القليل. كنشكروا المكانسه، الف تحية ناس للمكانسه الحرام. بصفة عامة، والف تحية للناس ويسلان تا هما بصفة عامة اللي تا هما تضامنوا وعطاو يد المساعدة لخوتهم ضحايا فاجعة الزلزال. كنتمناو الله يخلف لهم داك الشيء مضوبل، والله يوفق المغاربة اينما كانوا. عطينا الكلمة التالية ديالك امي الحبيبة. الكلمة التالية، انا كنشكرك بالربح بزاف، وشكرا ليك على هذه المبادرة اللي انت بعدا درتي، وكنشكر الناس ديال مكناس كاملين بدون استثناء، لان مكناس بينت على الرجولة ديالها. وهذه كلمة بغيت نقولها للناس ديال البرج، تحياتي لشارع السكة والحميديين والبرج كامل. تحياتي باش لك. كيطلعوا مع امي حبيبه وهما الاولى في القناة د امي حبيبه اللي كانوا كيطلعوني ويديروا لي j'aime و abonner. رجال. تحياتي لكم. والله يوفقك امي حبيبه. والله دابا فوقاش غديروا الانطلاقة لهاد درنا ان شاء الله القافلة التالية ان شاء الله؟ باذن الله غادي يكون السبت ان شاء الله. السبت ان شاء الله. حنا يلاه بدينا والحمد لله، كما كتشوفوا ما الناس ما بخلوش علينا، بدليل عاود غادي هانتوما خوتي. هانتوما خوتي، اللي بغى يلتحق بهذا، كما كنقولوا، بهذا المكان ديال امي حبيبه، يجي مرحبا به. راه ان شاء الله ما غتكون ان شاء الله ان شاء الله مازال واحد القافلة ان شاء الله. حنا محد باقيين هاد الناس وحنا ما غاديش نحبسوا. هذا هو اللي كاين. تحياتي لا، ما لكم امي حابسينش. حبيبه، تحياتي لك والف الله تحية يكرمك، للمغاربة الله يكرمك. اينما أنا كانوا. تحياتي لكم. ودعي بالربح تلقى الربح، والف تحية يا للناس ربي، الربح، كل ما كتعجبني منك. والف تحية ودعي بالربح للجميع تلقى الربح. المساندين اللي ساهموا بالقليل ولا بالكثير، والف تحية للمغاربة وزادوا، كنقولها ونعاود نقولها، زادوا بينوا المغاربة على حب الوطن. لبعضياتهم ولا حب الوطن ديالهم، حب البلاد ديالهم اللي هو الحبيب. وديما شعارنا الخالد كيبقى الله الوطن الملك. وتحياتي لكم امي حبيبه. تحياتي والف لكم. تحية. الله يكرمكم أولي.